نسيت ال mot de passe نتاع الفيسبوك نتاعك ولا نتاع انستغرام ولا نتاع اي compte حليته في التليفون نتاعك، تبعني نوريك كيفاش تطلع les mots de passe الكل باقل من 30 ثانيه. يطلع لك les mots de passe اللي عندك الكل، اللي عملتهم في حياتك الكل. Let's go. Okay خويا، تمشي للجوجل نتاعك. لحظه، خلينا نصغروا. باهي، تمشي للجوجل في تليفونك خويا، تكليك عليه باش يتحلك هكا. تكليكي هنا هكا الفوق، ثلاثة شلوط هذوما. تهبط خويا هيك paramètres، تكليك على paramètres، هيك gestionnaire de mots de passe Google. Okay، تكليك عليها. هاي يا خويا تفضل، هذوما les mots de passe نتاع اي حاجة حليتها انت، اي compte حليته انت في تليفونك، هذوما الكل، فهمت؟ Okay، مثلا انت حاجتك، نفرضوا حاجتك فيسبوك. Okay، عندي sept comptes، معناها سبعة كونتوات فيسبوك حليتهم. Okay، تحط ال mot de passe نتاعك ولا البصمة. Okay، هذوما les comptes و les mots de passe نتاعك. زاد حتى الواتساب تنجم ترجعوا من هنا، كل شيء، اي compte حليته قبل عندك. Okay، مثلا تحب mot de passe، تحب تطلع mot de passe، تكليكي على هذه. مثلا خلينا نوريكم هنا، تكليكي على العين هذه، تكليكي على العين هذه يطلع لك ال mot de passe معناها شنو. Okay، خلينا نوريكم un exemple. مثلا باش ننزل على العين هذه، juste نخبي الاخير عاد كان باش نعطيكم ال mot de passe. Okay خويا، تنزل على العين هاكا ال mot de passe. Okay، تعمل له copier من هنا هاكا، عمل له copier لوطا وجوك باهي خويا مرقلين. فما الطريقة الأخرى اللي هي تمشي لل paramètres نتاع تليفونك، تكليك على ال paramètres، تهبط لوطا بالكل، عندك لوطا بالكل ثم جوجل، تكليك عليها يا خويا، وهناك العادة باش يعطيك gérer les mots de passe وكذا. Okay، جاوكم باهي وان شاء الله ربي معكم. هذول جاوكم مريق العداك. انا فيديو لايف، عندي des comptes ناسيين من ال mot de passe نتاعهم. توا خويا باش نتعدلهم واحدة واحدة واحده، كل مع بعض. ماكم شفتوا، هذول عندي اكثر من 20 application حليتها في التليفون هذايا وبرشا mots de passe ات مش كيف كيف. Donc خويا، كان اول مرة تشوفني، اضغط على علامة الزائد هيك موجودة من هنا، ال j'aime. كان ما تعمل j'aime للفيديو هذايا خويا على خير. عاد خلي لي commentaire خويا، اقترح علي على شنو تحب نهبط لك المرة الجايه، ولا كان عندك عرضتك مشكلة في الحكاية ذي، معناها نجم نعاود نطلع ال commentaire نتاعك. المهم خلي لي commentaire باهي، احتفظ بالفيديو باش ترجع له، bien sûr باش تستحقوا الحكاية ذي، اكيد باش تستحق لها في يوم من الايام. كان توا ما اسمكش مستحقها، المرة الجاية في المستقبل. راهو ديما الواحد مشخش بينسى وكذا. Partager خويا، ابعث لاصحابك، يمكن ثم شكون ناسي ال mot de passe نتاعو، ولا كان عندك شكون تعرفوا ناسي ال mot de passe، وريه الطريقة ذي، وان شاء الله ربي معكم الناس كل. الدال على خير كفاعله. ما تنساش ضغطه مطاوله هنا، republier، اعاده نشر، باش تجيك في profil ك وتطلع الدنيا مع بعضها. سلام، peace.